الخوت السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه، لاباس؟ كي دايرين مع شي الشتا؟ حنا راه عندنا الشتا اليوم شوية في الرباط. حنا اليوم بغينا نشاركوا معكم واحد الصالون غنصيفطوه لخويا السي محمد لميونخ المانيا، صالون ملكي. كان جا عندي للمحل هو المدام ديالو، الله يشافيها ليه ويعافيها ليه. حاولنا نصيفطوا خويا السي محمد واحد الصالون ملكي، جات شهاه هو ياب عندي تما. قال لي انا راه صيفط صالون في اوروبا وانا رشيد راه ما صدقش بحال داك الشيء اللي كنشوف ديالو، وحاولنا نقادو خويا السي محمد الصالون. اجيو معايا غتشوفوه دابا عندنا هنا في المحل، وعاد ان شاء الله ملي غيوصل المانيا عاد غيصوروه لنا في الدار ديالهم. حنا حاولنا نحطوه نهيئوه لكم، حيت دابا غيدار ليه l'emballage ومازال غيدار ليه، درنا السلوفان، مازال غنديروا ليه كارطون ديال l'emballage وداكشي. حاولنا نشاركوه معكم نوريوه لكم، وان شاء الله الرحمن الرحيم عاد غيوصل للسيد للطاق. حاولنا هنا ندير واحد ال accoudoir hydraulique كيطلع، حاولنا ندير واحد الخريجه هنايا بغى يحط فيها الزربيات ديال الصاله، وبغى يحط فيها واحد المصيحيف. حاولنا نحطوا ليه هاد ال design هذا هكا، وهاد اللعيبة تدير من هنا. حاولنا نديروا ليه الظهوره بلديين، الظهوره بلديين هما هادو الخوت، غيبان على اساس ال design ديالو كامل بلدي. يعني الصالون هذا بالظهر ديالو، علاش كاين واحد l'espace عنده واحد البلاصة كيخرج منها البرودة فوقيته ديال الثلج. حاولنا نديروا ليه هاد les accoudoirs ديال العود، حاولنا نحطوهم هنا من اللور الظهوره، وحاولنا نحطوا معاهم هاد الشيء هذا كما كتشوفوا مقاد ناضي زويون، ظهوره بلديين. حاولنا نحطوا الخضر الملكي حيت الصالون مصايب بال design ديال النقش ملكي، وحاولنا نديروا ليه design الملكي. ها انت اخويا. والصالون باش نقول لكم عاوتاني راه الصالون الخوت راه ما فيه 70 ولا 75، فيه 80. علاش؟ حيت كاين اتساع. زيدوا تشوفوا معنا المراحل كيفاش داز هذا الشيء هذا. ان شاء الله دايرين المجوره، الطابله فيها الروايب، كلشي ديالها كما هو كما كتشوفوا. حنا دابا حاطين هذا الشيء كما هو زوين نقيقي، المخدات ديالو ها هما كتشوفوا فيهم كيفاش غادي تقادوا كيفاش غادي تحطوا. المهم غتشوفوا معنا المراحل وغنبينوا لكم الناس ديال ال transport اللي غديروا فيهم الثقة، الناس اللي كتسافر لاوروبا، الناس ديال امريكا وكندا لا، هادوك راه عندهم الطيارة كيمشيو الخوت في الطيارة. هادو ان شاء الله كيمشيو في les transports، اوروبا كاملة كتشوف les transports، كيعطيونا الناس العبار، كيديروا فينا الثقة، كنصيفطوا لهم الصالونات ديالهم مصايبين ناضين معودين ما شاء الله تبارك الرحمن. كما كتشوفوا حنا دابا حطينا هاد الصالون البلدي، حطينا هاد الشكل هذا. اخويا تفسر يدير هادو كادوات ديال ال client، مهلي ليا في الناس ديال اوروبا، معلوم نتهلاو فيهم الناس اللي كيديروا فينا. هاد الناس راه كيتفرجوا في فيديوهات. بايرن ميونخ ولا مونشين غلادباخ؟ لا لا غادي لميونخ ان شاء الله. هاد الصالون كريطينه ديال الكادوات، حنا كنتهلاو في الناس ديالنا. وزيد في هاد ياك الخضر الملكي وغادي البياسات خضرين الملكية. وانت اللي قديتيها، انت اللي فيرنيتيها. شي ما كان تيتعبي انا تنشوفهم بلاصي بحال هكا في الديور عند الناس تكون بلاصي ان شاء الله الرحمن الله يدخلوا على مواليه الصحة والعافية. هو دابا غننتقلوا للمرحلة الثالثة، الصالون غادي يمشي دابا عند موالين السلعة. الخوت السلام عليكم. كما كتشوفوا احنا المرحلة اللي درنا زوينة، احنا جبنا الصالون الاول مشى لفرنسا، ودابا كملناه بالصالون ديال المانيا غيمشي لميونخ الحاج ان شاء الله. الحاج غادي ها برلين، غيمشي لميونخ برلين ان شاء الله العاصمة المانيا ان شاء الله. الحاج التفاصيل الحاج اللي غنبقاو نهضروا فيها مع ال client ديالنا اللي غيجيو من طرفنا ديال رشيد رابا، وغنصيفطوا لهم السلعة، نعطيهم المدن كاملين الحاج. كاين ايطاليا واحد العدد كبير ديال المدن في ايطاليا، فرنسا فين بوردو، تور، ليل، فالونسيان، دانكيرك، ليون، ستراسبورغ، نيم، مونبوليي، يعني بالنسبة لباري تقريبا واحد 80% ديال المدن، on dessert la plupart des villes في la France. عندنا في la Belgique les grandes agglomérations فين كاينين les résidents marocains، كاين بريكسل، كاين انفيرس، كاين شارلوروا، كاين لياج، هاد المدن كاملين. عندنا في هولندا اوتريخت، بريدا، امستردام، روتردام، دنهاغ. عندنا في المانيا عدد كبير ديال المدن، وعندنا في اسبانيا كذلك عدد كبير ديال المدن. فين ما كاين الجالية المغربية حنا موجودين. الحمد لله الخوت، هادو هما اللي غادي تستاهلوا من عندنا. حاجة وحده اللي زوينة هي رشيد راه باغي يصايب لكم صالونات زويونين كيما غيتبالاو عندنا هنا، كيما غيتصايبوا نقيقين زويونين بكارطونه ديال المفاجات ديال الديكورات، حتى هما كنوصلوهم حتى هما. راه الحاج هو كيباشرهم بيديه، والحاج حاجة وحده اللي مزيانه كيوقف على كل شيء بيديه، كيشوف كل شيء قدامه، كيفاش غتبالا هادي، كيفاش غتمشي هادي، كي غيدير لهم بالي زوين توصل لكم سلعتكم حدا داركم. ماشي غتمشي تنتقلي بواحد 60 كيلومتر ولا 70 كيلومتر، لا، كتمشي كتجي لك حتى لحدا باب الدار، ياك الحاج؟ حنا شوف سي رشيد، عندنا مع بزاف ديال التجارب تبارك الله، في صالون revisités، ال design ديالهم ممتاز pour les besoins ديال les appartements modernes، دايما le look revisité، عنده les détails، le choix ديال les détails تبارك الله، كاع. والمعقول الحال. والمعقول و la qualité، يعني راه عطى الله الخشب، ولكن اللي كيختار الخشب وكيعرف الخشب وكيعرف la menuiserie، la vraie menuiserie، بالتفاتات عصريه، كتلقي الاناقه. يعني حنا كان صراحة الخدمة ديالو كتعطي عليه المستوى تبارك الله يوصل من les designers الممتازين في المغرب. الحمد لله الحاج، الله يدير لي فيها الخير. مرحبا. خوت الحاج والله العظيم داكشي اللي في قلبه قالوا من عنده، ما داير انا وياه لا داير انا وياه شي اشهار ولا شي حاجه، داكشي المحبة من عند الله سبحانه. والحاج بغينا نعتو الناس حنا localisation الحاج ديالنا. حنا موجودين في الرباط، شارع الحسن الثاني، ديور الشام. ديور الجامع، رقم 396، en face مع اوتيل اوسكار. مرحبا الناس اللي جاو من عنده السي رشيد، راه عندهم ثمن. قولوا لهم رشيد راه عندكم الثمن ديالكم قدام الحاج. ثمن خاص اللي من طرف السي رشيد. سيدنا وزيدكم البراسه، هذا هو جهدي اللي تسالوا علينا عليكم، عطيهم السير. agence هذه موسترا فواياج، عندنا واحد تقريبا واحد 24 عام ديال العمل في هذا ال domaine. L'agence موسترا فواياج كتواجد في شارع الحسن الثاني، ديور الجامع، رقم 396، en face اوتيل اوسكار. وعندكم الحاج l'agence اخرى ديال الطيارات وديال داكشي عاوتاني. عندنا l'agence فيكتور ترافل juste en face، كدير les prestations ديال la billetterie d'avion، العمره، les voyages organisés، و la billetterie maritime، و la billetterie، يعني surtout كاع المسائل ديال l'avion هذا. مرحبا. الله يحفظك. الخوت كما كتشوفوا احنا الصالون ان شاء الله هو غيتشارجا من المغرب، غادي يوصل ان شاء الله لفرنسا وغيوصل عاوتاني لميونخ ان شاء الله، برلين، وغادي نردوا عليكم الخبر ملي غتوصل السلعة لعند مواليها، غادي يقولوا لكم اشنو كي داير، كيفاش وصلاتو السلعة. الخوت كما كتشوفوا النمرة ديالنا بحال القاعده، 0661 79 29 99. النمرة الثانية 06 43 56 99 09. والنمره ديال الحاجة هو غيحطها لكم. 06 61 16 22 26، 06 61 16 22 26. الخوت كما كنقول لكم، الله يدي هاد السلعة بخير على خير، والله يجي خوتنا من المساءات ديال الطريق وداك الشيء اللي ما نقولش لكم داك الشيء بزاف. الله يوصل هاد السلعة ان شاء الله بخير على خير، توصل الامانة مزيانه والناس يكونوا فرحانين، وحنا حتى حنا نكونوا فرحانين بديك السلعة راه وصلت لهم. الحاج اش كنقولوا للناس ديالنا المغاربه؟ مرحبا والف مرحبا، ودايما العز والصحراء المغربيه، ومرحبا والف مرحبا. الله يعاونكم. عندنا هذا التراث ديالنا وهذه القمه الابداع ديالنا نحتفظوا به ونشروه. الصنعة المغربية لا يعلى عليها. اللهم امين. جليج البلدي واللي بغيتو، 100,000 مرحبا بكم، تهلاو في راسكم الخوت. مرحبا. كنشكر السي رشيد بزاف على الخدمة ديالو. Déjà خدمنا ensemble في l'appartement ديالي في بوزنيقه. الله يعطيه الستر، الخدمة من داك الشيء و tellement عجبنا que on lui a demandé يصاوب لينا le même salon تقريبا à peu près في هنايا في فرنسا. ما شاء الله، il est très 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 beau. الله يعطيه الصحة وتبارك الله على الخدمة ديالو والثقة bien sûr و la rapidité. ومسكين تعذب معايا باش صيفط لي كلشي في ال car. Donc تبارك الله عليك السي رشيد. السلام عليكم خاي رشيد، كي داير؟ لاباس؟ الاحوال طيبه؟ ان شاء الله يكون كل شيء بخير يا ربي. ها انت خاي ديالي، الصالون تاعك وصل في حفظ الله ورعايته لبرلين. ها هو دابا قبط ال destination finale تاعو، ركبناه، العبارات هما هادوك، والله يرحم لك الوالدين. الصالون هو هذاك الشيء اللي اتفقنا عليه، هو هذاك اللي درتيه بدون زيادة وبدون نقصان. في الحقيقة غير بدون نقصان، لان الزيادة كانت فداك ما نسيتيناش، يعني داك les cadeaux، داك الشيء، الله يرحم لك الوالدين، سواء les vases ولا الصينيه، البراد، يعني داك الشيء كاع زاد الصالون واحد الجماليه. وبالنسبة لي أنا هذا ماشي غير قطعة أثاث، وإنما راه un chef-d'œuvre. أنا déjà كان عندي واحد الصالون قبل من هذا اللي كنت شريته هنا في أوروبا، واللي للأسف أنا شريته عن طريق كاتالوج، وشفت بزاف ديال les salons في ذاك الكاتالوج، اختاريت واحد ودرت une commande. نهار جاني الصالون يعني تصدمت. هو كان كيشبه داكشي اللي في التصاور، ولكن ال qualité كان ما فيها ما يتشاف، الخشب ما فيه ما يتشاف، داكشي مصبوغ بال سميتو مصبوغ بال laque، داك ال laque دغيا مع الوقت بدا كيطبع وبدا كيتشرط. داك الزواق في les accoudoirs داكشي كانوا دايرين داكشي بشي عقيق، وداكشي بدا كيطير في النهار الاول، بدا كيتحيد. والصالون كان déjà حتى ال finition ما مفينيش مزيان. يعني انا كان عندي 2 مترو في 2 مترو 40 في 2 مترو، هما داروا 2 مترو في 2 مترو في 2 مترو، وزادوا واحد 40 سنتيمتر ولصقوها بالفيسات مع يعني بحال شي سديديري صغيور ولصقوه مع خوه، فكان كيبان هذاك الشق بين السداري والزيادة ديالو كيبان لك مشقوق. الزواقه ما كاملاش لان فيها غير 2 مترو، داك 40 سنتيمتر ما فيها والو. l'éponge نفس الشيء، كانوا دايرين 2 مترو وملصقين مع داك واحد 40 سنتيمتر، فهمني؟ يعني كيبان لك من التلميطه ان l'éponge مقسومه. المهم كان واحد المنظر بشع كما كيتقال بالعربية الفصحى. فكان يعني خلص فيه بزاف الفلوس، وفي الاخر يعني ال rapport qualité prix كان ماشي هو هذاك. في الاخر اضطريت رميته من بعد واحد المده، يعني استعملناه، ولكن بعد في 2022 كنظن رميته، بقينا شي عامين بلا صالون. من بعد دزت هنا في المانيا، هنا في برلين ما عندناش، ولكن مشيت لمدن اخرين اللي فيها الصالونات المغربيين، في دوسلدورف، كولن، جيت فرانكفورت، فيسبادن، ولكن داكشي ما كانش كيعجبني صراحة. كان عندي واحد الفكرة معينة وواحد الصالون هو هذا الشكل هذا انا هو اللي كنت كنقلب عليه. يعني راه كنتذكر نهار جينا عندك المحل، دخلت انا والمدام، une fois دخلنا قلنا هو هذا علاش كنا كنقلبوا. يعني مش غادي نقول لك الله يرحم من علمك، و ما غاديش نبغي انا نشكر فيك بزاف، لانه الناس اللي عندها اهتمام ولا باغا الصالون ننصحهم انا انهم يجيو عندك ويشوفوا داكشي بعينيهم، يعني ما يكتفيوش انه يسمعوا لهذا الشيء اللي كنقول، انهم يمشيو عندك ويشوفوا داكشي بعينيهم، يقيسوا الخشب بيديهم باش يعرفوا. وبالنسبة لخوتي المغاربة اللي سواء هنا في اوروبا ولا في اي بلاصة اخرى في العالم وباغيين الصالون المغربي، انا كنصح يعني اخوتي كنصحكم يعني. عند خوكم، يعني انا ما لا بيني وبين هذا السيد هذا شي حاجة ولا بيني وبينكم شي حاجه، غير حنا مغاربة مع بعضياتنا. يعني هو راه غادي يهنيكم من اي حاجه، يعني عندك كيدير هو من السداري، من l'éponge، الثوب، الخياطه، ال transport، يعني هناني بكل شيء. انا يلاه عجبني الصالون، تفاهمت معاه، خلصتو وصافي، داكشي باقي دارو هو. انا سولتو حاجة وحده، فوقاش غيكون هذا الصالون مسالي؟ قال لي 30 يوم، غتعطيني واحد الشهير غادي يكون مسالي. فعلا نهار جيت انا لالمانيا ريحت بعد واحد 2 semaines لظروف معينه، عاد اتصلت به، حولت له واحد المبلغ ديال التسبيق وصافي. نبينا عليه السلام لا اتصل بيا ولا سولني على شي حاجة ولا قال لي اخويا داك الفلوس اللي صفتي لي راه تقادا وزيدني، ولا قال لي راه خصني من الاخر جاتني شي خدمه. ولا كتعرفوا المعلمين ديالنا بعض المرات كي يتصرفوا. هو صافي داز، باش ما نكذبش عليكم نقول واحد 33 يوم تقريبا، اتصل بيا قال لي اخويا ها الصالون تاعك، ها التصاور، ها الفيديو، داكشي ديالك راه سالا. هي هذيك، صفت له الباقي ديال حقه. داز واحد 4 ايام ولا 5 ايام، عشان اتصل بيا قال لي صافي راه الفلوس راه وصلوا. وحتى واحد القضية باش ما ننساهاش، قال لي راه الفلوس راه وصلوا وراه كان زايدة واحد، كنظن واحد 1500 درهم ولا شي حاجه، اللي كانت زايدة على داكشي اللي اتفقنا عليه. مع انه انا ما كو كان ما قاليش ما انا، لان اتفقنا احنا بالدرهم، وفاش خلصت انا كندير ال virement بالاورو، وكنعتبر ان اورو كيدير 10 درهم. المهم هو قال لي راه زايدة واحد 1500 درهم. صافي عطيتو ديك الساعه، عطيتو ال compte bancaire ديال الدار نتاعنا تما ديال الخوت في المغرب، حول داك الفلوس اللي زايده. و انا هذه غير هذه تكفي انه باش هذا السيد هذا ننصحكم به، يعني لوجه الله سبحانه وتعالى. من بعد صافي صافت لي المسائل، الشركة ديال ال transport اتصلوا بيا تا هما باش ياخذوا les coordonnées. داز تقريبا واحد 10 ايام كان عندي الصالون، ها هو كما كتشوفوه عندي في الدار. فالخدمه متقونه، وداك الشيء اللي كما قلت لكم اللي غادي تتفقوا معاه عليه هو اللي غادي يجيكم. فبطبيعة الحال اللي ما غيقدرش يمشي للمغرب ويشوف بعينيه، ف انا غادي ننصحو، هذه هي اللي غادي نقدر نقول له خي هذه التجربة نتاعي انا، يعني ما باش ما انا يعني ما بغيش نتكلم بالاسم ديال كاع الناس الاخرين اللي تعاملوا معاه، ولكن التجربة ديالي الشخصيه، فالتعامل كان يعني من احسن ما يكون. اما الناس اللي كتهبط في العطلة وعندها الامكانيه، فانا غنصحها تمشي لعنده حتى المحل، ف غادي تشوفوا بزاف ربما ديال الحوايج وافكار اخرى اللي ربما ما كانش عندكم في المخيله نتاعكم. voilà، هادشي اللي غادي نقدر نقول. شكرا اخي رشيد بزاف مرة اخرى، والله يرحم لك الوالدين، وان شاء الله نتشوفوا ان شاء الله في الصيف الجاي ان شاء الله. انا كنت وعدتك منين غنرجع غادي ندوز عندك مرة اخرى، وان شاء الله غادي ندوز. يلا سيدي، الله يرحم لك الوالدين، شكرا، السلام عليكم.